شو اسمك؟ مهرات. أنا جوزي ميت، مشان هيك عم بشتغل هون كرمال بنتي وأمي. تعال خدها على المطار، تأخرت على الطيارة. يلا انتبهي على الطريق، 500 دولار بهالايام بيقدروا يقتلوكي كرمالها. أنا مثل ماما، إيه كتير good، بس هون بتعيطي لي مدام. فيكون عم بيعذبها، فيكون عم يغتصبها ويكمشوه وما بينفسخ الا اذا هو فسخه يا رجل. وانا بتعيطي لي ماستر. هون أنا عايشة لحالي، أنا ما بضرب.